عندك استغفر الله. المهم السلام عليكم. عزول باش تورا الموظف ديال لايف زكواني تاتي ميزيو بروباغ زكون واليو قديف نهائيا وفهم مني مسارن حاجه اوكي هذيك خصها التليفون هذا ازول المريض ازول هما تمارا ملي سميتهم فهمت. قدري مني تيتسمى ماني ثوض الحالة النفسية للوالدين ناصر الزفزافي ونسن باللي تومت الوالدين نغني تومت نغني جدي حبس. اذا امش تورام ما بجينا باباس ناصر الزفزافي المصير نميس ويسي ماني جا همي جيت وغنتحدار بدا نقراو ما يثما يسمى قوز ما تسلم خزنا قد المجرم ذو المجرمين. اذا يخسر نشين الوحده ثم الوحده ثم الوحده. للاسف نشين قمشان باش نمون ان وحده ورنا انت في ثومه النق تقن اكشوط جارت انت في ثومه النق تقن يزرا ذو بريد زعما اخ ميني ثني غي فهمني السياسه حد نغني وري فهمشا اخ ميني هني فهمن اي النضال حد نغني وري فهمشا. اذا دا نقرص لي ثمثنغ قال معاناه تكن خياث مثنغ رخو ذكني ومسؤولين خمانايا دي مزوره يعني مي بقى كنيو رانش زاوم مره اذا نغنشي مسؤولين خميت مسارن يا مثنغ ذي الحبس ميت مسارن ديني تعذيب لاختطافات الخو ونسي المصير نسن ماني جا ونسي ماني جا المصير نسن. اذا داني تاتي نقراو حذاري ثم حذاري غاكنيو خصما تصغا قمانايا واه ثاني رخو كنو التهم خصما تصغار قمانايا ما يمشي جا بنادم مش دياسه جيني اقا حقا ما مش غتقم انمونث اتوا انسمونث ما يدقيش نفوسا في ساء اذن الوحده وموني بالعكس نيتو غيتجند السبب لان الحراك زقم الزوات ثيمون يدقيش نفوسا في ساء مرض مون جميع الشرائح جميع التوجهات جميع التيارات جميع ربيع تبارشنت غارون قالوا ويفرخ وحدايا ويفرخ مونيا الفوسا في ساء وخاص يفغن ماذا الحراك مادي نيتو غيتجند لا يني يخضان توجه ثاني غداني تروح اتحمل المسؤوليه اتحمل المسؤوليه بتسمى الكامله ميزي كني وذوق ما تفهم لان والقاش التصعيد ما معنى التصعيد قا زعما مراني قال الجمهوريه خا التصعيد زعما تصعدد ميزي تصعدد ديال الجمهوريه يا ميزي تصعدد واحد غاش تستعد الملف غاش الامم المتحده نير كيتشن الدوله كيتشن الدوله جوج قال ديال العالم تبنى ياش القضيه ناش باش تجلس حراوين بوليزاريو مين تيقول مين دني وين شيني فينا باش سنيني قال شي نصعد تسمى التصعيد في الجمهوريه ماني جات تصعيدات الجمهوريه ميزي هنيا سل لايف ستدوينات سو خاروض شو كثاير غداك كثر شو هي الشوهر ماني جيت وعاود فهمهم يقال تسعيد تيسم الجمهوريه اخا فرض اللايف ان سعيد خطور يتسمى سعد اقل صافي الجمهوريه واقي مخشى ظهيره كي واقي مخشى ذوتور ومين واقي مخشى كذاك اقل هو التسعيد واجب التسعيد ونيتاتيا ثقاناس ثارورا غير الزات ثقاناس الهروب الى الامام ثارورا غير الزات ثو قيمه مون مكيثمهم مؤقتا خميني غنفض غنمخزن وليتاتي النظام علوي النظام العنصري ثيو الشفاوي الشيخ ني غنسن انا غزامي غنخدم انا غزامي غنك اما الخو
اما رخو باش تسمى تساورم اترحمت اي مثلا قطع الدب انت ندير حبوسات اي مثلا حصان دياريف اي مثلا هجان كذا ادي تاس هذا يحرق بندير اليوتي هذه زعما خيقش الحاج سحاق بندير اليوتي اسحاق محمد مش تقال محمد السادس ما كان مين دغيو غوانس اسحاق تسمى الرموز مري علوين باش مين دغيو غوانس والوحده غاموني ضموني غزاه من يخدم المخزن يقدر قارب يسوي جديد مليح ما خوه زي عاود من جديد غزاه من يخدم بالزوار وما يعقل مخاس من يخدم المخزن كيف يسمون الاحزاب السياسيه اتهم تعريف سليم فيصل اتهم تعريف سليم فيصل غارون كارو هو نخسن اي زيد كسي تفرق 23 سكوسه 15 سكوسه 10 سكوسه رخو من تق الخو عاود من جديد يخدم اكثر مخزن يسمون البرلمان ينعم سيديه يسمون اعلام الناس مؤسسات الناس الصرف الصحي يسمون ضربيه تبع تمار الناس وسين تهمن باللي غزافي وذلك اسحاق البنديره اسحاق تبدير دوالج حاج دوالو ولكن نكشاس الفرصه غير مخزن باش انت غادي يخدم الشهر النص باش هادي هو خيط مثنو باش هادي هو يتسمى غيخون اظن يتسمى غيا زيدان اظن غيا يتسمى بسوره اظن غيا يتسمى يوذن وجه مسؤولين يوذن العدميين يوذن وميقان التصعيد التصعيد راه حدايتي تيغامي السمون داكيدي ذاني تاتي ذا هذا مون داكيدي ذا خميس مالاش كداريز راه حداني تاتي غنسيور ثمونث انوحد خيج موال وتجي التصعيد وليك السيدي اشن يرديها وليك السي اشن يرديها وليك السي اني تسلم غايه التدوينات تسلم غايه التعليقات اش كمي تكيل اش كمي تكيل المسيره اش كمي تكيل الوقفه اش كمي تكيل الحاج ما كمي دير المسيرات كمي دير الوقفات هو غادي تقيم غادي تدخل طمقرات مش وتكبشا وتنتكشا لان ما يمي ذاين غور ذاين الظهور ذاين الفرعنه ذاين الغرور ذاين تسمى معرض الزعامه معرض الولاث القياده وزيد اللي ما يزيد ما مره منايا نتوغج الحاجات باللي غيث مثلا ضياريف اقاث العزل اقاث ضعفاء وغاس بول قوه ميزيغا قوم ميزيغا قلوالو اذا ذلك تتمين تقشي اقر ذي تساعد خطوره قضيت دي هولندا يشا يسور ماندنس خدمه الناس كورسي ستوموبيل الناس وزيد العام سيدي ذي تاتي يقارس قد صعد غير صعد مي على التصعيده الجمهوريه زعما الزفزاف والسومي قال جمهوريه زعما جلول والسومي قال جمهوريه زعما باش قال المجاو والسومي قال جمهوريه ماري وذني ديري فين والسومي قال جمهوريه شو قناتيني قاس انت ولكن راجت هي يتموتي زعت شو تكذبوت النينسي وهو تكذبوت النينسي زاميني تقنخو اختات في الناصر الزفافيه ديال النغنيه فارق انت حبوسه هو السلاح ما يجي المصير نسن هو السلاح من يجي المصير نسن اذا انت تتحمل المسؤوليه تحمل هذه شي مره المسؤوليه مره تحمل هذه المسؤوليه شي من حتى سعد السيورد ها قوم خائن ساعدينا ها قلم خزانيه ساعدي خذا ها نطفيت ها كذا ها يحصر ها كذا اودي الله يهديكم اتبثيق فنوم اما تا السياسانيه ما توض النظام ما دقي يخارب مثلا لو ما تكشريش حاجه الناس صار بزاف اللي يدير السوق التسجيل ما يتناقش مين نناقش مره نشكيهم نناقش ذين التعذيب النية نناقش مين دينا خاسكين نناقش الاغتصاب النية نروح نسقاق المراكز المنظمات الحقوقيه الاحزاب السياسيه نخ البرلمان نخشان برلمان اوروبا مين قالت مين نقدم نوز دغا اللايف نترو ندافع غير خفنق ندافع كلشي يدافع الشخصيه الناس زعما اخ مين الزفزافيه يهجم تخانق نشي وتجيبو يوضح تيمسرايين ورغم ذلك انني خذا اقزق ما خاي خذا وزما هذا استمحاد وزما هذا تسمى تقلق فاش قمشان الناس هتسقار نغلا اسقار بعدا اسقار خوانسو خميد غيفوق نغمر شي حاجه وش راح نحاسب راح نحاسب خدني بس شكا دير حبس غادي اخر اواني غارب عن الحيوط قدين الزيه عمود تعذيبات وزيد شك تزديد تغال اللايف سعيد خطور قضايا قزف في قيد ريتني غير نايم شو قيد ريت والله ما خسار واعتذر يتسمى هذا سعود هذا السمح لان ما يمي الموقف اللي يجا خوك باش اللي يجا والجوان يجي غنشي خذا قيد هذا كلشي يرحم كلشي الشيك كلشي سويه كلشي قاري اذا انت وانت قاغاس ديني العام سيدي اربعه الحيوط اربعه الحيوط باش نناقش ني غنكاري نخزر مش
ان توارج من ينا ان السيور غزار مش سقان من غير خدني تاتي الاشكال النضاليه ايجان راح نسقاق بين الاحزاب السياسيه مانيه جمال الله زيدوا السيور ذا كيدير سحاب النرويج سيور ذا كيدير سحاب الدنمارك سيور ذا كيدير سحاب غرانزيا سيور ذا كيدير سحاب المانيا سيور ذا كيدير سحاب الدنمارك سيور ذا كيدير سحاب ايطاليا مين تجيب من واد تجي شويه هولندا يا غيكي شويه دي بلجيكا فرنسا تجي تنغني وزيس نزري على اللايفات وزيس نزري غير رهم وزيس نزري غير التفريقه وزيس نزري غير مش سقان من يبطل هذو هاو ما يخص تعوضهم ما يخص تعوضهم زعما ما ونسين شي نسيورني ما ونسين شي زعما غادي قنشي اقاقش قاد صعدو قاد الجمهوريه قاد واش ناش تقمم لا كاميرا وما شاء الله نهاري وموني نهاري خصنا غنمون غير توالي المخزن نمون انتو يا ويا ما راه خذا كيداش سامحايا فمن غلا ما راه خذا شي كيسامحك نهار غانغ مشكل مي على المشكل غير غيث مثلا ديال حبوسات غير غيث مثلا غتعدابل غير غيث مثلا تغتصب انت رخوا السلمين ديال الناس مسارين الناس ديال نغني مره خاو جبوا الناس هو كلشي ولكن قاتل ناس يتسمى مكان مسيره مجهول ويستحد من يجا واش فاغي مطوني ثرو يماس ما واثرهم شامو ويقوس ورنوم ما واذهم يقيس ورنوم واذهم ثقيم شي يماس النير عباد الله ليس خنزيات كذبمت ثنا ماس عماس وتهريش اقتيرا مسرحيه وها باباس تكذب ثنا ماس قال حفظ المغربي عماس يتسمى وتعتاد مستني بقيت مسكين قيد القرا دوك الساعه 78 سكوسيا واش عماس وازهري غيدو ذا مشاو نشيم بالله يا معليك يتسمى تو غسن شرم الزيان امو ذا يغفهم اي ريفيين والله العظيم ما كيون كغاز تجيف الكغاز تجيف كيروميين اك وذاين اك المجوس اك البيض عرشان وكم تقك نواز تجيف مين زيدش ازري بوج الشعب يذود يتسمى 24 ساعه انت تخون 24 ساعه انت يتكذب عباد الله 24 ساعه انت كنت خويا ويا يتجا العدو الناس يتكذب من يخص انت ما ريك كاع شي زين يخص يتسمى غيارمون كامينيتي يتغياري خوماس مينيتي يتارى الحاق سعيد خطور هاكا تفخ هاكيخ واش حيداي واش جاي وقرا رانش قايد الضحيه مشناوش ورانش قاي وزما غاضحك رانش غاري معاناه رانش غاري غيتسمى في مسايل القهر غا كيسنت وقانش مكسي غامنوس كيستخدم شناوش كاب شناوين ما راه خذير اقاكي صوريف وخذيت سنو كيوالو اذا ما يمي خذيت ما يمي شي قبريويه ما يمي القبريويه عباد الله ما يمي تجي تسمى يجد حاجه مهمه هو اموني ياش كمزور قراموني غاموني وقال جمهوريه تريش اروح واحد تقول جمهوريه سوق مومني صلايفني الله يحميك وليدي عقل اشتيني غدا مباشره الجمهوريه خصها قاطس زعما ما تخصش ما قاطس حيثي اللايف زعما ما تخصش ما قاطس حيثي اللايف حيثي بجوز قايت تدوينات حيثي جارتها التاريخ رحت كشيتو دقاطس رحت صغتو دقاطس صغتو دبابات صغتو كذا تروح ما تقول جمهوريه نوم او بصح باش تسمى الهرم 24 ساعه 24 ساعه كنا واز ما تستاسم ولاد ملف واز ما تستاسم الملفوز ما تستاسم غير الامم المتحده وزما تا مش الدوله هذوم ثاني تبني الملف نوم باش تسقط كي المصير وزمام تغتاس شكي هيني ديت تسريوري ديال اللايف هذه تسريوري ديال اللايف قنجع ما قصور غطاس اللي غير غطاس مودان صافي شي تسمى تفوق غير في الكرسي والله ما نتطفى والله ما نتطفى ايري في القصح الخانق ايري في القصح الخانق وزما هني الطفره ديال الجن فمن غلا الزفزافي توغاث ديال الميدان وشو هني تفهم مره كل جميسيتك واخد ودي الميدان رغم ذلك يتسمى يستطيع يوض هذا السمون اجن شبه اموني عاد الناس نشيسس جروبا نشان سوا الناس غا الله فنقيم ذاتي تنسقع خويا ويا تسمى العنطاره تفرعوا قنش خد سما سعيد خدتو قسم من عني غلي من عني غني الله يهديك بلاتوش زعما سعيد خدتو يسمي قال جمهوريه نيختي الزعما يغاس قال جمهوريه نيختي نزازر جدودنا نزازر عبد كيم خطابي نزارسي ما بطليموس نزارسي ميسار نزارسي الى لابويا وزيد وتزوا حد السور ذا المعقول اكنو تشجع من التفريقه وني غيني شي الحاجات هذا ستيري موهاك برافو ما راني شي حاجه هيني برافو ما راه كثير عزيز احمد هيني برافو كثير خاتي زوج هيني برافو وكثير باش قال ديال الناس هيني برافو ماش عماس كني واتيني برافو وني سمونان عماس وذي تيغ تسمون كلشي لان ما يمي يوضي غسل مي غادا في يماس الزفزافي مسكينه ترود عايز احمد يترود انش واخا يخطا عايز احمد السامحه لان هذا قداك الظروف قداك الظروف من يتجا عباد الله وجهنم مش غيكشي نميش اخمي غزامي ناس كينميس اغتصبت قيم الطار خاص حاشاك جرمت غيني
قيم تاع ناس غنبوب تاع ناس غفاع ها ومتفن نهار غتسد هاد الناس نشين داني تاتي انقيم داني تاتي تسمى انت اختك خوراويه عنتاره انت داني تاتي غير ايرادن زعما كوري الجرقه غاس كذا كذا. الله يحمكم الوالدين اتوغ السياوري ما شنو مدكرين وزهم سمان رمي إنا سعيد إنا غساه إنا يوم هذا باش سقار التاسة زي امستردام إنا من باش سقار الحسيمة زي مسامان إنا هنا مي حدا محمدينو إنا سيما قاد المسيرة كتقيت ناس بزاف في الحسيمة أقاد ناس 16 ودان وأثنا سمي قدر نهار يغوق 10 مخزن خوم تيهجم تيعرض في قندورة تيعرض في قندورة وقيا من النيث أمن النيث الأغلبية يعرض في قندورة إنه فادي ثودرين نغارورن فهمت ويني ذاني تاتين الشي ذاني تاتين الشي رانش كيوم رانش باش السقام شاقا ساعد خود ترقيس تثني خفنس رانش جمع ثاني كيوم مريض نغي الجن مريض نغي تسمى بالنسبه للتاريخ ميزي ما يمي نوكي غنحترم ماموني اللي فين نوكي غنحترم العائلات اللي ديما تسن الوالدين سن ترون عباد الله رغم واخا خطر دير خطو قديني مو دير يتجي وقديني مثلا هاني بابا سن الزفافي عايز احمد واش سمح غير معليش راه ماشي لنا وقال حسن الثاني توغاه مزيان ولكن ويوضح شا ويكمل شا انا شتيني حسن الثاني توغاه حسن زكوال ماشي ما يندير ايوا الشارح ما يندير والنخت تعاود النخت انا بنادم حسن الثاني توغاه مجرم عدو ولكن توغا يتفاوض توغا تزد غان راه سيدي قارش من ديني يتفاوض اكيد شديد 5 ساعه يسكت غاش الوفد وزيد فهمت اذا دايتاتي امينه انا الشيخ فينو هذا وخصك شا هذا شيني باللي هو منين يشان الصباح عايز يحمل لا ولكن سعدوت قاش الله بنادم يسمن يتشبع نقاس الشي بنادم يتشبع كزاع لابد زيت لين الله يكون في العون خاينش ولا دي ماخت لوز يعني بلا قوه يفقد القوه الناس ويزما لي سيتاخي في الناس لا عصب الناس وزيد اذا وهذا يقال لا قرطاسي ولا البنتاس يغزعشك ما زماتمون غزعشك ما زماتمون اصح ما زمارانمون اقا كورشي يهون قاديني وذاك قاغاش تشتيني غداني تاتي ذيني غيني يوثن يتطفن اشبع ندج ذيني تطفن اشبع نرعز وشقات ندير كي نغرخو ذيني يني تطفن اشبع ندج ذيني تطفن اشبع نرعز وشمارش تسندي خفنش مليح اقا تسندني مرة شبع تطفن ماوني نرعز ماوني ندج هاك شتيني غدا اذا تقسم ما تجيبش حاجه التهديدات اقاش النغ اقاش كذا اقا ذاك المترو ذاك كذا واش ذا قوضه انت دي زيران فعاي امشي عبد كيف خطابي ذا قوضه انت دي محمد الزين ذا قوضه انت دي هتلر ذا قوضه انت دي وزيد ولكن الجن التاريخ الجن درعز فمن غلا الجن درعز ايوا يكنيو يشك مين تقيد هذا تهدلنش ها قاش لي غدا هذا هفت بالله ماشي قيمو فوز وضوضه هذا شقيدي مستنقع جهنم اشتيني غدا قايدي المستنقع جهنم اتقارب هذا يستحق اش جهنم قاش وجبوس كوداني السوار ديال لايف تبربير غوا اش كيشمر قير الدنيا هانيه ضحشه غازيه كلشي ولكن ما تسنش نشقيدي مستنقع جهنم ميقا مستنقع جهنم قسم يلقى مرقل اتضوض هو اتضوض اقسم لك يمين شحال يدير هذا شحال يدير ومالاش خارقه شو وقع اسمه نجم حاجه ولكن تحافظ بحاجه والله ما تحشر مخزن انا وغالعون في جاران غداني تاتيه هذا تهم باللي ارهابيين هذا تهم باللي وذاني غادي حجار مسجين بزاوز طاون بار هذا وهان هذا تهم ديتي انهار وتجيبوا المحاسبه جاران غداني تاتيه انهار وني زمان غادي يخدم خوموني غادي يخدم ايت مثلا غوسين غاباري وغادو سين غا المسيره غادي يرغاو مغار ناس بزافي واتنيني ثاني تاتي بكل يتسمى ثقه وتحدي هذا يديني شنج الجن وزدني باش سقار المسيره ني راه غاسين الجنغني بلا ناصر الزبزافي المسيره راه غاس ناصر الزبزافي ينا تيدب باباس يتيدينان يني تقا مسقايا كنوني سخارق تبراهي الناس ذي خارقن وني غاد عام سيدي يناد باللي كذا واحد حاش نشناش ذا قوضه عبد الكريم مش كمي باللي امشناونش واش نبوش عبد الكريم ان شوني تينا وتكويض غور التيسين شارنيت وذا عجن عبد الكريم خطابي وتكويض شارني وتكويض ماني على ضوض غار الامير العظيم رضي الله عنه وارضاه الله يرحمه برحمه الله يجدر عز ماني غيوض غاس شار نسلا شار غاس تكويض فمن غلا ولكني غاس قوت قرشه وقوض تنغودان
قالت لي حقره ولكن اكشتو ظنيا مزيان غتسحق ونيش غيستعمل والله ما يعماش اكشتو ظنيا مزيان غتحكا ونيش غيعمل يسقى شي سمازيغ فهمت ديك الشويه مزيان تيني ساقه تبقاني هي كتحت غلط هي كترحت غلط هي كيشيني الشيخ في نفس الشيطان الصوت جا الدور غامش سقان الموضوع وسنتن باري غير غتغاسم ام غناس بزافي وغارب الحق نش حد كثير شنا الرخصه وغارب الحق اشتي ديني غدا يا واريش نشو خاك تهجيم خشا وخاك تسوق خشا وعماس خاك تسوق وعماس خاك تهجمو شكذو ما مشاو يثم ما راك نحترم غير جلج باش انا نخضا اتني ويا فمن غلا المسيره نيكس وغنغبر الحق نشي ديك السيره الرخصه هاد كسيني وذري جات وغنزق مزوا اكل حيرك وفي غنشا الحيرك خل مطالب الحيرك خل ملف الحيرك وفي غنشا تو غتنزق مزوا تو غتنزق مزوا اكل الحراك القيمن يعني نتا وغاجي الحق غاينا اما تست هذه تاف المسيره شكيدو القضيه احمد المغربي اسخارق ابراهيم اسماعيل تفنسني ذي خارقا السني تحت التكسير الرخصه ذو كيم شد كينو ميقان اقا حق هذا مزواني بوستنين ابدا ذو ذابو ام زوا ولا بوستنين ذا ذي يجراس حقيه يجراس مصداقيه ديك السن الرخصه المسيره ني معنى هو ذي وذان يتجاز مزوقه نعطفن تنادن الحراك ذي يعرف وستناين اني قانقنش روح غواني عثمان ني غواني الدكاكين السياسيه نشوى روح لك عثمان غواني عثمان ولا باش قان واني الدكاكين السياسيه نشرو حق ديال المسيره غادي غاو مغار ناصر الزفزافي ونشي نزق مزوان قار جميع مار الطيارات وني خصنا ديال فغار الحراك مرحبا به ماشا بشرط تكسم تشكيته تساسم ذي برا التساسم ذي برا يعني شك ذا مزيغ التوجه جسق قاعدة مزيغ ماشي التوجه الامازيغي التوجه الاخوانجيه التوجه العروبه التوجه الفقهيه التوجه اي توجه والا غير خصها التساسم تشكيته ذي برا التثم غادخ اذا شوز ما سيني غير بنادم واخا العدو وينو واخا ذا مخزن يوزديني واخا ذا مخزني المخزن سلخ واخا المخزن واسقاش تفوزي المسيريه غتجغذين غادي يشارك غتجغذيني غادي يشارك من حقه نشي من غاد تفضي المسيرات نازل التضامن نازل المسانده اذا اي واحد غاس الحق اي واحد غاس الحق ادياس هذا غيساند نشمريو في المسيره ني غادي يستيري 80% يديروا 100 ني 80% زي العالم وتجيبوا الشي اللي فيه غير 80% ني 90% لان الشي نعزو الصوت نغنسيو نسود غير العالم يعني نعزو المسانده نعزو التضامن وتجيبوا نعزو القصا قاون داري في غير خلق يعرف باباس اللي غير مستارو مش ني غير خلق ذيها قد بارشل نغي خلق ذي هذا شي رويا نغي خلق ذي هدا لا غيثما نشي القضيه في غير القضيه اذا القضيه نغيه سوموني نحترمي وذا اذا تعاون اذا كان غيتبدل اذا يتسنادن اذا غيتبدل القضيه ما بقاش عاود نكسب والو قاوم يتغنكسبش قاواد نكسب والو باش خمس خارق خشا واد نكسب والو شان التضامن بقى ديال العالم فهمت نقيميت ذا نتاتين التياويه نتخون ياويه نتقويا تغيج الخطاب حقا بوزيتيف سقعد غير يسمع معنويات ريفيا حما غيتسموس نتوقعوا الاحباط حما نتوقع كذا كذا ولكن ذي الواقع وتجيبوا هو ملايين يتجان تو الاغلبيه من توقع ماشي اللي خارق شي زعما قضي خارقا وانما سقعد غزيش المعنويات انطلاقا زي المعطيات يتجان حما بنادم وتفشيرشا وتوقع بالاحباط وستوقع بالديبرسيون ولكن ما يوسف مشى عباد الله ماشي ثير الطنغ رخو هميت على ثير الطنغ ان نشين نخدم تفريقها ان نشين ويغتروا ويتشوهوا ويتعزوا ونحترموا رذيج السورة وثنحترم عباد الله ماني عاد نحترم ياويا شو غاري استعور كيج واش راه غورا ديجن وني خصنا غايد ياسر كيقيم اكيسقيم وغايب المشكله اي واحد مش ما يتجا واخا قضيه يلعب واخا العدوين وكذا كذا وبصح في اطار وحده واقسم لكم يمين حما قيم غير الشيطان ولكن بشرط انقيم انوقف مع سيدي وني غيفغن خويا ويا ني غادي خونا يا ويا ني غادي يعزي يا ويا ني غادي شوشه يا خويا ويا اثن الصوفه ممنوع هذه السور عاد سنيدو ساون انا راه نزمم باللي ونيتاتي خائن واخا نش مرا يفوت زي حاجت تعفنت وثحري وتجبود الكبري نعرف وتفعوا القضيه نعرف نيخون نرجع نعيش رانش
سوف غثاير اري خفير سعيد خطور خائن وقيم عاد هادي سنتيق ني غادي هادي الصاف ني غادي كنحاجت منايا ما تخش منايا نكذ والله زعما كيختكيو عندنا جميع يتسمى كلشي يري فيك يني توان ديال اللايفات ديال وان تويري ديال اللايفات كلشي اخاس ندير غير قيم ونواد يوسين انا نحسب زكون خائن وني غيفن انا نحسب زكون خائن ولكن زعما تجي ميزي السنغ الا غاهم دايس بنفع لان المصالح وجبوا مره السنغ اغلبيه وجبوا اغلبيه الطاس زينب صحاب مصالح الشخصيه وزمان كيما انايا والله ما غاداسن والله ما داسن ولا كيوقعنا ولا كيش نحاج ديما انايا ميزي ما يمي هني غاس مصالح شخصيه عزون تسمى الزعامه عزون التفرعين عزون ما لا الصوت والو حتى زعما غتكتب تجيني شي كثيره خذ الصوت والو المهم لا كلشي مليح ان شاء الله كلشي مليح واه يا ودي واه انشان هاني من زريغ تسموني دي سقان ديال المسيرات ملي غتسمون اجدي وكوني على يقين قش كيغاس نهار هو متوا وني غاس يستحيل نهار غنسمون ثنين نجروبوث ماشي دي وين يتمونن جروبويا اللي جانني ينظمن وزمان تسمون ولكن وغاجي الاحقيه تيني ذا وتجيبو ديني دي فرنس حاقن بنديره الاحقيه المسيره تو غاتغاين نغني شاد اسمات الدكاكين السياسيه وسمات كلشي قادر يظن هذه يفضوا مثلا يقارجوا دي الجناني السيايت الحركه الامازيغيه ويقارج مثلا بوجيبار ان المسيره قنشي نسحب 5 يذنا ومن بينهم عثمان ماشي عثمان مين تغديني ديال البوديوم نهار كمل مين تغديني ديك مادام انت نسحبك كيدوم ما فهمني غلا مين دير بغيتك هذا هما بوجيبه مين تغديني تقولني مادام نسحبك كيدوم مين ديني ديك 24 ساعه انت ديني واقيلا يستزدني بقى مليون وياك وحشا يعني شو فهمه يفهم غير منايا فهمه الحسين الريفان المهم يخصني شو تاريخ حد ديتاتير اذا خصا من غيش نحشت اقي وراوني وذان نوان خاصه العائلات اذا ما راه مشى نمور مشى من غيسمونن ايت كاثه تخدم اقا بسم الله وما راه تورام يتسمى السيغيم ذي مناير ثا الزيثا اتسيغيم ويجب ذمو التحكم خلع العائلات التحكم خوياويه تسمى تقم فيديو خوياويه الطاس زمايويه اش هذوم ثاني غدا قاش تجيبو قيم فاق الشهر فهمت حما تغدا غا اللايف ني غتقابل غي تسمى كذاها كونتاكت انا عريضيها راح ذيها سوجديها كذيها قواجبو تسمى ولكن شو من ذي القضيه نعرف ومن غدايس ملي وادي سومينا يرمي ميك شنو ثومات يتويقاني هنا وناظرين نهار عاورن قانا يساعد ما خش كذا بواري عقش عاد ديني امين الضفات ديني ما الضفات القبليه ما الضفات تقبيتش ما الضفات تينتين ماشي شو تجيبو زي كوداني عما تتقي ماشي ما رزقها سين لقى خدمه سي غير خمس وخسقها وتسين ميزي غير فجأة فهمت وتسين ميزي فجأة فهمت ولا لا جاي واحد اخو تسمى التصم وذان يا بالسلام معك حشيت تفنسي سما سنه بعدا نيشان يتث مستعار خصك تجي حشر هاد فهمت يخصك تحشر هاد يشي الصوف ما منايح مش شوشن اش الصوف الموضوع مشوشين دوباب لينا ماشي ذي زينزان سمي قاني زينزان ينا ذي زينزان ماشي ذي زين ينا ذي زينزان فهمت ذي زينزان باش تتوخش هذا بزاف بعدا ذيني اجن نتيشري وسوسم اس 23 كويارا ذي روتردام ستيلو توخت سولانج يعني تيشريا غتيريا سجيريت غتمديت هذا يسنو على المسيره ني سجيريت ونسيوير ان كيتسمى من المهم يمكن مش سقان باتشي خقمو على حسب من درنا اللجنه انو يواس جيريت الشمع ذي روتردام ذايتتي ان شاء الله ذي روتردام قد تسمني ذي نوميه ني كذا يعني غاسيدي جن الصدى ان شاء الله ذي ثي وشا الوقفه اتيري غا السفاره اوفيثار ذي بروكسل إني سنمتي ساعات من زي عجنا خير متي ساعات ذي وشا
انت وش المسيره ماشي وعقير شا ما الوقفه غا السفاره اوفيتال وعقير شا ما انت ساعات ماشي نجي تي ساس دنتي باش هذا سنتينير اذا هما تنغ باش وني زمان ادياس فهمت. فما بنا ولا ايوذان نموت ندير حبوسات عماس ونين عاشر الملك ايوذان إن غيث المخزن دي تزمامات عماس وكسين بان اشنيات نليوطير ماشي عماس وسحاقن ولا فاش سقانا شنيا نغاش عماس قالنا شي تسحاق فوتو الناس تسحاق انت مرو فيخ من انت تسحاق اذا واخا في داس عدو بود كاكي واخا في داس عدو بود كاكي زعما قد تفضي قاقش منو ميسن بركي غامر عقار ومسلم غامر عقر ومسلم ويعقر ويتفكى فهمت غامر عقر ومسلم ملي غامر عقر بنادم يري فكا من اتفهم من واش ندير فهمت. لا هذا بول من الصا هذا بول من الصا هذا نيش الحاجه لا من الصا لا ميكروفون فهمت وهذه لا من الصا ولا دربوخ ولا الميكروفون. اذا انت وش غا اثنين جا اثنين ضابع وعشي غار سفاره اوفيتال ذي بروكسيل نشقاق السود الغبارح وشاتي وشا الظهان ماذي نشا الاحرار قد ظهانتي وشا وهذه النحد من دومي من صار عاود مقصدي قاعد صار ما يجي صار نيغ امباسادور دو ماروك واخا تسمى كلمه كذا ما يوزيني ذي نشان صار تساعد روح سيري والمهم شقا الصواريخ ذي نحاجت لا في مسرايين توات شارع حق المسيره من داسي وقعن فهمت. اذا المنصه توغا المسيره نشين توانغ ذي المسيره يغادر غومغا وهذا يرحبوا الحال الدكاك السياسيه حضان نيغ المخزن يحضا لان نشين زكم الزوا نقار وني يخسن ادياس غار حراك غادي تضمن لك الحراك مرحبا به باش بالعك بشرط هذيك التشكيته برا يغيكس بان ديرات الجمهوريه بدا نكسيت ربدا يمكن تسمو نهارين تكسي نشي نكسيت في 2011 يلا تضبع لقيت بوعيش سوفوس يتضبع سوفوس تخيل التمغاث تخيل فهمت تخيل التمغاث نشين دايتاتي السوفون ذا بعض يتسمى طبعا دايتاتي ذي هولندا نكسين ثاني تاتي ذي الوقفات ذي المسيرات 20 فبراير ثاني جمهوريه نعرف وعماس ونكسي ثني نليوتي وعماس وانا وليت تسمى نسحاق لين ما يمي نسنق ورب من المخزميه انا نسنق ورب من المخزميه انا فهمت. ايوا جمال بدرنا باز السيور ذا ملي باز اورني عجبيه انا نخدم هدفع سوني ما يمي ميتيكي سمين دير من زين الشين جارانا ونتحتاري مشى مين خفت يثبت نغدي هذه يعرف من دغدقان ديها ملي تحتارم من دغدقان ديها ياك يري نيوض يري وندير كلشي غادفع يري ونخدم شا هذا الشيء اللي غادفع فهمت ايوا تخدم شا اش نيغ الحقيقه تيني غاسعاود ينغني غير اسحاق بنديره ذي باري وغاسبو حق المسيره وغاسبو الحق ذا الرخصه وغاسجي ما خصنا تكسيدات كدا رخصه ياك هاتكدا رخصه اكا سيدي ولكن قاشا قير غيدغس ومغا وديري غيشا غيجيني اسحاق بنديره واش ينيشا روح افعي باش تسقى الجمهوريه واش ينيشا بضجا يريفيين ينغمونث ينشمونث كيش المسيره مره جميع الفسيفساء فهمت هاق من ديالنا وتجيبو لنا نغد التصوير نجم بيت قادم غاقين شحقوا ذي قابو شكون الزوار الناس الزفزافي غير في ضمغا ربدي قاشش وتجيبو ضمغا وتجيبو القائد وتجيك كتاب ومن حقه تواضع احترام يخفنس تواضع الشخصيه النص ونشا سيني غامغا تامن غدايس باللي ضمغا فهمت ما رايناش امغا وذي قاشا عاس من 200 من الاسباب نتس فهمت وراش شي يمين غدينا الصناديد ما مدينا يودان الصناديد اذا قرات انت ينادي يودان الصناديد هو ديك كاري يودان شي لا سيدي شو جبوا الصناديد ما غديني الصناديد ينادي الاحترام ينجي حاش قانص الاحترام الاخر خميني استقى ضمغا ني القائد تحترمت
انت عاود تواضع الناس اشيني وذي قارشه نظام غاني الناس وعاود غاس الاسباب الناس ما ميتيقا غاس الاسباب الناس ما ميتيقا فهمت غلا غاس الاسباب الناس ميتيقا فهمت غاس ظروف الناس ومن حقه من حقه اذا دا نقراو يوذاني يخدم النيشان قا خدمن بلا ما كنت تشويش خويا ويا بلا ما دهوان خويا ويا بلا ما ضاعزنا ويا بلا ما تكن فيديو خويا ويا بلا ما تكن اوديو خويا ويا ابرا ماشي نقوين خائن وتجيو خائن نش سنخدم شحال يموذا تشكي غدايسن ماشي وتسخشا على فاش كاين اقافرانين قان السعيد خوتور قا خائن نيقص نخت غا كذا واش تقاكشا ديال اللايف واش تقاكشا فمن غلا واش تقاكشا ديال اللايف لين ما يمي يبان يا يتعزل فهمت من يتعزل يتساهم ديال التفريقه نشي نخسر من دار غيسمون من دار غيسمون هذا هومات من دار غيسمون اريح دا صاحبي اريح وزما اويد 5 الدول 10 الدول سيدي غتبنات الميل في الجمهوريه نعرف داك شي يدرخو هاكم راح رخو لا بريد اويد 5 الدول 10 الدول اتبنى تقرير المصير نعرف رخو او جاي انت اويد جنوب افريقيا غير روسيا الجزائر تنتين اويد انتين فهمت والله سيدي راه حاملني غاش نشطفي بارك ياس تزيد الحركه ولا الاوتونوميه واش نحشت اكم راح كنديو يلا زيدك اريح انشنا جمهوري جد على بوجد جد على بوجد لا اؤمن بالعلويين علويين والجين علويين جوجين خونه علويين عصابه علويين تريكيت سمن الصهاينه اش تيدير ذا سيسم ذو ذمينو هاقات وتجبو تلوفا غواني باش سقان اواني اسم مستعار فهمت تجبوها عماز وغاس شان صار تعرف شو بوكاميرا فغدت ودي بوكاميرا بوكاميرا صار تعرف فهمت اذا نخو باش تثاس بنادم اخاف يفرض الحاجات الاغلبيه ريفيين حاليا وتجيبوا لهم من سن اضعف عن الجمهوريه فهمت وتجيبوا نشا جمهوري قايكيش ويمكن الزعاش غاس يمكن تخوض القح مين ديال الماضي وتسمي ديال الماضي اش عاوز ما غنشرا حق ادحش الحاجات اتعيش غير وذان ديال الاوهام ادعني غير المشاكل ديال الجا نهارها اتحالف هاكو صحراوي اتحالف هاكو سوسي اتحالف وغا بوكاميرا تعرفش اتحالف اكو سوسي اكو غابي اكو شرحيه اكو كلشي ضد ضد علويين خمني غنهضر في علويين ايوا خليني غيجمعوا ورنغني خليني هو الحال او بصح شك قاضيين الشواخ السوا كيجنتمون غير كيغابينا وكيجنتمون غير كيجبرينا حقا وقزمن عارف سميتها نعرف نغني واري انت بس سيدي جا الحسيمات الناظور الدريوش مثالي صافي عارف تسمح الناس الحدود هي ودي عارف ما تقالش كذا جمهوري تامن نيشان دي جمهوريه نعرف دي ثمات نعرف عارف اش تيني غدا دي قاره استعمار تزايع النظام الجزائري استعمار غازينا بقى قديني قال الحدود زيزبوش الوسط او مش الحدود وغاير فيديو موثق يريفين سنتث فمن غلا الحدود هو ذي زبوش الوسط زاد العاصمه تزايع السنيت بدات الحدود نعرف وتشامل استعمار اسبانيول خور لحد الان مريت سبتة تيزيرين شفان الثوره ومقاني هني ليله قانه تيزان الثوره تيزيرين نغني باديس وزيد نكور وزيد وتشا جهه تسود يعاود قاذيني غير فاس الحدود فاس تعرفش تاريخيين وذي قاشم مالاش تعرفين انا الشبان نعرف باش نشي نهار ونقاشمني نشي نهار العدو النغمي انا العدو نغم الزمار غير مزيغن هو الانظمه اللي غادي شمال افريقيا وعلى راسهم علوي النظام علوي ديالني العدو النغ يخسر نشي نبامش غنقليتي تي غنمون حومه ما نزمع سات نغدر نغدر خمي غنغدر يماه وش غنغدر باش سغنك خدني يا رب باش كما خصك جمهوريه نش غادي تقوم الجو انا ساعد خطو راح تقدني غادي ما ورو وحديت ولكن وقع زعما قمر السور واش ندير الجمهوريه والزماد خصو يقص الحال واش الزماد اش ديني غدا واش تزمع لا ما يقصش الحال
واش مالني ود غير اوتونومي نهار واش نزمع لا اوتونومي واش نزمع لا اوتونومي واش نزمع واللغه الامازيغيه ونزمع اتنفرض الدوله غتيري التعليم واش كون زعما لا فيتا غادي ساري ستيفينا غا نش تحانوت دياريف وزعما تقول حتى اشاره المرور دياريف سمازيغ ستيفينا وزعما تفرض عاد حاش قناه جمهوريه الريف وقع تحالف دولي وكثير ناقص غازات تسمى فمن غلا فرنسا ذي علويين ذو اسبانيو ذو ليمان ذو ماريكان 5 تحالف دولي عاد قان ذا كرنزيل من زمان ما كرنزيل نورمالمون يسبديه ولكن انت واش الاوامر يجيتنا دوك عارف الغازات السامه نهار غاد الناس نشي اتنستهون ذي اللايف اسنيني قبل لي صافي غنشي كاع ما تجيب بقى باش كتقرا الخطاب بقى يتغازل انت تير مخزن يتغازل لا المخزنها غنمون مار ما يسمى نهار بالمغرب نهار ما نمون نفض مار الشارع اتسمو داكشي الا يستحيل كنتمون ذكينا ويستحيل تفري وذانا قيمو هو نسد اي ثما تعرف شنو غادي باللي واه بو كاميرا قد كاميرا فغ تجمد السيف وني غاشترخو غاكاوي 5 الدول تعترف نزايك 5 الدول تبنات الملف القضيه نعرف ياك الجمهوريه نعرف نيغ باش قال دخل المصير نعرف والله اسيدي نشدم الزواغي غاينين ها الزفزافي هاشك ها المغرب النش ها مشى قال امثلين ديال حبس مني اسيدي امثلين ديال حبس الدين دافع خي علويين كذا ولكن السنغ وزمات التوم موريتانيا كيو موريتانيا وزمات التويم بنغلاديش وزمات التويم هذو تبنى تقيل المصير ميزي ما يمي ما تجي خشاه ما تجيب خشاه الحاجز لان الشين ضعفاء تنظيميا ضعفاء وتجيبوا منظمين حتى الوعي النغ ويتجيبوا يوض عاد ويوض شنو الوعي النغ عاد ويوض بقاش غزا غادا دي اوروبا دي هولندا هو ونهار ما الناس تمزيده فهمت كونترا الحراك بين الله العظيم محمد في المسيريز 100 يودا هذه امستردام نيغي بروكسيل ما يمي لان تكسع تغيوري يكسع الجهل ذاين جارنا يكسع ذاين غيوري يكسع ذاين الجهل ونستنشاء ونشوج قاوه ديال وياريزن جان ياريزن الحمد لله مرقي غا كيسنت ديال المسيرات يتسمى بازيمات دياريزن يني مالثني داس نهار ما قاطاش هذيكسي ماشا وخص نشا لان ما يمي نخلع السلميه مؤقتا لان نشي نسند ظروفني ونزما شا وقاطاس حاليا دياريف ونزما شا الحرب وعاود نكا الحرب نعاود نلعب نقيت جدودنا نخسر دايس عرجنا تارشنا اقد اسباب ماني ما راه كنتخجسنيش لحد الان الضرائب قالوا ماني ذا نتجاش الجروبان ديال الهجريه قال سبب الناس وذي قاشا هجم الحسن الثاني وهكذا لا لان نلقى حروب اكي علويا نلقى حروب اكي اسبانيا نلقى حروب اكي فرنسيسا فهمت حكم الخانق استهجير افراغ نعرف ها نهار يوقع من يوقع عندي الخمسينات من وقع عندي الخمسينات عاود الناس نفس الشيء من وقع عندي 84 افراغ نعرف وزرت خانق مره ها نهار لقينا الافراغ يعرف يخوا قيمه دايسين بعد الجنرال ديك البدانيه نغس من دينا ثومات ما مشيت جاهم مشاني كذا ان غساعده قش انت تيديك البدانيه قيم داغي ليطان دي بوهريين ان قيم داغي ليطان دي بوهريين ان ما يحودريين ذيوذان والو ان يا الله عاد شنت حنجيرين ديال الخيريه الشنت مشى ذي استسمو اخيك انت تغا سبيطار هاقش مديني قيم دياليف ها قوم مديني قيم انهارت قضيه انقل الجمهوريه قدوه السقف قدوه الحل قدوه كذا كذا انشقيكيك ولكن وزق وغنخشاه وغنغولو غنغر هاد الشعارات اقش من زمان نشي نعاود مسفهم غا جهرنا ونسفهم غا جهرنا ونسمون غا يا راي نغلا ونحترم ويا ذا الزوا كيف يعقل عدد نكسب التعاطف غان 5 برلمانيين دي اوروبا تكمل زي 750 عاد مرقيم 5 برلمانيين يكي غيتعاطفن 5 زي 750 ماني جلو بينغ ماني يتجا القامي غنكان تاو تايد غايجن مثلا دو برلماني يتساند غا الجمهوريه يلا زيد
او غا يجي البرلماني نتا برلمانش هذا خصان دغا الجمهوريه. والله ما كاينش دياس، والله ما كاينش دياس، لان ذين ما يمي يسنانا ضعفاء ونزمايشا وغنبو التنظيم يجهد وزايدون نثنيينا اوروباوينا عزون مصالح نسن الشخصيه. خمي غتقوي شك اتيريد قوي ياك، خمي غادي نشي قوي هذه نشي مره، خمي غادي نشي اقوياء نجهد غادي تسمى التنظيمات جهدون نزمان نأثر اعلاميا نأثر اقتصاديا نأثر سياسيا نأثر حقوقيا نأثر ثنتين. خلني زمانه غنغسلن زمانه غندرسن زمانه كيغسلو زمانه غنعمل زمانه كلشي كيقتضى نزيدو زيد. او بصح الطريقه هي ثاني تاتي غير نتقرخو ونسفهم غا مي غادي نفو وغادي الصوف ناخذ مار وهذه نخدت تاريخ للتاريخ ودي الصوف غير عباد الله مار دي اوروبا قال شعقره اكبر مسيره نفق دايس يعرف هو 2004 الزلزال الحسيمه تغاديس 400 واحد 400 واحد يتغاديس ينشونيتي الناس رحساب هذا يمكن قل ماشي مرمي ذا تف غنديو ذا عشرات الالاف ارمي ديوض يفق دي الجل قناص مهم اواني محسن فكري هو شرارة تسمى انطلاق الحراك شرارة انطلاق الحراك هو الشهيد محسن فكري ماشا وذا غيسمونن مار منايا وغيسودن ثابرة غا العالم ونهار كيتقدا نهار اقا يتخجز ضريبه معنوى ناصر الزفافي ذا حمجيق ذو جلو لاني كيتسمى راه مهم ذيني محمد جاوي كذا ولكن تو بقياده ناصر الزفافي الانسان الذي ضحى بكل شيء كل شيء وقت عاد ضحى رخو ذي موميتو يساورغنش ذي موميتو يساورغنش اق يوير بحال والو قيوير غاشات ندايس تقطاس ندايس تعذاب ندايس يمكن ويشي يمكن ويسوي يمكن والو اق غايس غويو اق تعذاب ندايس تقطاس ندايس نشين دايتاتي توثن غاريدان تاتي المنافقين سبحير يتسموني غورا المنافقين بعض المنافقين دات غايس اسمهم المستعارين حشان يدار هاد ينش حشان در هاد يوور يتسمى المعقول يوور نرحق براد يوذان مين تخصني يوذان تخصن اذيني غنش مين يخصن تيتا من الزاي سواها ايني نش وقع شا مين قا اقل نشري يخصن نشقا من يجا الحق همن يتجا صافي وهذا شقا شا غفارينش قاغش من فهم غنش من يجا الفوق ذا يجا الحق قاغش ودي وهذا يجا الحق يوخصنا حق الحق هو التصميم ذا فهمن باللي غيقاش التصميم وذاك سعيد خوتور اقل خطاب نص مزدوج مش خطاب نوج هو مزدوج مين زينش انسان وتجيب وضع حراكي نش اساند الحراك لان شقي دي هولندا ميس هولندا تساند واخا عارفين تبنيغ الحراك تبنيغ ماشي نش لاني تاتي اقيت سنادغ الحراك اذا مش سواره قاو تجيبو تخلق جهه تاريخ جهه لان الجهه تاع مش سواره قارس يمكن يخلق جهه الجهه تاع مش سواره قارس يمكن يخلق جهه شويه يخلق لا جهه مين يخلق من يجرحق وبصح الدقه ديال ها خويا مو 2 جوايه هنا 3 جوايه ثاني تاتي تواه الجيش هذه الحراك قبل وتواه الجيش هذه الحراك قبل تظهر الجديد مرمي تظهر الا شد حسين ظهر دواني رمي دوسينا واني يوذاني ديوسينا واني الدبابات رميتو ناصر الزفافي مغار حفظه الله ورعاه اثي جار اثي حفظ بالعالمين من اي سوء رميتو غد الميدان توا كيسي وذان يا ريازان تمطوذين توا ندي الميدان تو غاي وذانا والسويرن تو السويرن وظهر وتغني غي السورن يسبدل حقيقه نس ماشي يتكواريث ماشي تزواريث ماشي هكا خاس هجمت خاس ني لقيت شواهيث لا يسبدل الحقيقه نس يقاس بدا وتجبويا مني يجندنش يجو ما يديش معلومه خاو دي خارقان الى غايد إنا سعيد إنا يشكل ذوما تسنقش قبل الحراك إنا هي معلومه يا تشغش 24 ساعه هي ذي التيني الحقيقه هي ما يتسكن نير اعتذر للتاريخ ها غي غاس شي حاجه المعلومه اني ثي وضايد ولكن يوذني وقيل اذينين الحقيقه نيشان اذا اعتذر سامحي حسب خموديني والو صافي نو غازيف
يوذا انا وسنت من بيدوسي اواني غختطفن مغار ناصر الزفزافي غختطفن العظماء يتغي يتجدي الميدان فهمت اني يسير المخزن عادي غابان داني تاتي اوروبا اذبدان هذا غتساسن يجن حاجات وكان غزا يسير المخزن زي سيدي غيكون المخزن نوزد القاراسي المخزن نوزد القاراسي المخزن اقا والان اجاب انا ما نلقاش الشقاره هذه قاره نساور مليح غنسونج الشك باش نغزا اتغزا مش تفكاري غير مش تفكارش يمكن ما رقي ما كاينش 5 دقائق هذا يعني ساعد النقص محيا الطاس قلنا ذاك الطاس نعيب واجبويا متغير غير خيك ولكن تواليش الطاس ذاك تخافي هجم تخافي ديال اللايف والسير ملي جارناش عما سود غاك تسعدو بورعيب تحترم ماكش تحترم ماريت ماذا تتثل ولكن شويه القارشه اللي تعمد الدوران تين الحقيقه نشادين الحقيقه ما راه خضير سامح ثايا واد مثايا مرا ني خيدت اني برافو يستقني ريزن نير ماليش حاجه توالي وتجبويا مني ناقد دايريس اني سعيد اقشتي تاتي خصني جاري الصحه وتجبويا مني تيري وتجبويا مو تيري فهمت يستقني ريزن يخصها الناس حيويه انحترم يويه انوعى يويه انكش نقد البناء يويه وتجيبو انهدم الشخصيات المويويه وتجيبو نخطر المعنويات الويويه فمن غلا نش قاغنش لين ما يمي بوركي ما راني قاين فرند هذا يعني ملي شي واحد التيراد بلاد مني واش ينا تسوق الشخص مني سويني تاكي غتسوق الاشخاص تيشغل مثال وتجيبو قا الشخص نش الانا لا وتجيبو الانا نش تي شخصيه المثال واه عبد الله ولكن ديش انت بسرايل قا غاشتنت حتى ما تاينش شخصيا زعما خاصني السوره من حقي لان راش انسان رنش خطير رنش يصور فرنش غزات شي جمعة وضيغ جمعة كا ولكن وات تفشي يشبع 20 ساعة غميس نشيدير نشدها الزوغ من يغطرني في الدنيا عباد الله النغني ما يمكنش تاني تاتي ما يمكنش فهمت الحمد لله رخو ديالني جو فقير يمكن يو 50 ديمياني 40 ديمياني 60 ديمياني ماشي عادي خسر ماشي الطريقه تجيبش نهار متو بعض المسيره قبل ما تنطلق المسيره كواغ ديالني كلشي تصوت كلشي تسمى امطوال فهمت ايوا سعد من الدكيق خش عما الدكيق عما الناس صافي وذا كاع حتى هنا ذا سنين غدا ومديني غدا قومين تقم قايني قانش معليش هذا هما الجمال سمح غاش قوم منهم قا مخمينين طفا نقارب يونات نقار قسعد خوتور يجاثين تمسجت نتاع فانت ديال المسيره وشو تيسخشى من اللغ المسيره نعم تدير في غاس سعيد خوتور مين تقدر انت الشاس الفرصه غير مخزن انت الشاس الفرصه المخزن حما غادي يعني دي تصعيد النسخه داخل هذه اعتقل هذه اغتصب هذه اختطف ديال حبس عاود داخل الحبس اذا سويني بقى ابرد هذا زيره انت فقويا ويا اواه ياكم الله يحمكم ولدي يخصك النيو وضغط حشينشا وخش مثنشا انا حنمل اما بالنسبه للمسيرات بالشفاء ان شاء الله غنتفق كما النار يخصنا نتفقش نحاجت المسيرات وتجوني دغيا كنهب ودب هذه حديك ساعه الرخصه هذا غير خاطر المسيره غتنزل غير يوقعني مع سيدي الاتفاق نيشان خاص نتفق المسيره ني ما يمي غثيري ذمرمي ذو ويدايس ويخاس وزيدوسي يعني باش تجي شبو شان نثوار شان تخوخوت مانيس دان غيازن نيغ ما يسغن المشاكل فهمت اذن قاغو من جديد التفقويويه فوس قفوس قازريب قا بالله العظيم الا ما تسمعني شوني تينال وزم تسني بالطاون تبدي خندي تاتي ما يما شوات تسمعني المخزن تاع جايبه صديق حشخان ماشي شاميز دري يما ثنغ زوليخا ثترو روغكيس ورينو يرو فماذا لان السنغ معاناة الناس السنغ يتسمى من زيت تاشا السنغ ما خاصني تكن ديني وكيف وعقل عدد يسخن السعيد خوتور اسقاقي يحمد الزفزافي راه حمد المغربي هذا يستخطر غول غاس 78 سكوسا اش ما راه يخضوني هذا سيني معليش ني غاسيني غاقايب بوهني خافر وراه ولد خاس وراه كواخ وراه زواخ وراه غير غزوار يماس كيف نتا كيف يقدر يحبس غا داخل واخا يقد الاخطاء زي داخل وجبوا ما راه من ديالنا انت في كناكيس ماشي ما يمينش شي من ديالنا ديال تمثال مهمين وتناقشاه
ما يمين تمثالين مهمين وانت نسيوض شاه وانت نسيوض شاه يتسقان غا المرافق الدوليه، المحافل الدوليه، الاحزاب السياسيه، الاعلام. غنشمل غلايف من خاش زمني تا ولكن تستهدف نايد عباد الله قاناش لا غساعد خاش كذا غيقان زعما خبري هذا زيرا يخصو تملي شو تذكر غنفهم ماشي خمي تفهم انايا الشيء كنت خانق تشوه هنا تقال شا قاعده سلا هما غتسقاق شويه من بعد يمكن تقشان الله يفهمو فهمت ماشا لا ما راه يسمح غنش، ما راه يسمح بوجيبه، ما راه يسمح يوبا، ما راه يسمح نوفل، ما راه يسمح واسمع اخطاء النص كلشي يخصها واخا مني انصح حوايويه، ما راه يسمح الوافي، ما راه يسمح حسن، ما راه يسمح اوارياش وزيد ما راه سمحن شو مع التخسير شو مع التخسير مين غيقيم خدني صافي كلشي اللي خسير مي غيخسي كلشي يتغيمر مخزن هذيك من يخص هادي شتي خسير خميني كلشي اللي يخسي يتغيمر مخزن هادي شتي خسير المخزن قادو الشم صافي هادي شتي خسير وجات تخدني انا جيت مثلا غير حبس ديالني عارف اخسني تي مشي يخص اثني الشمس يخص شا وقفت صافي نسالم ومن ما غنرجع الفرصه نغري اذا الحمد لله قناه ما نحترم غاكو السنه تسمى نحترم ذا ويا صاحبي نمونث اخدم سيدي غير جمهوريه خدماس ديال كواليس نش خدماس روح خدم اش عاونك ماشي جدان خوت مني وتنقي الشادي الله يفضل وانتلقي الشادي المسيرات وانت كشد كذا ارخو هاموني شو موني اجدان مونث مي غنمونث مي غتفغني اغلبيه نقول دينتيتي يا جماعه راه يمكن يوصف لك محسن فكري ما راه يقوم يوصف لك الزفزافي صوت كنو انت غاين جاني حبس خو يمين خو كنوز ما نشي نمونث ما غاش يقصحافي سعيد خو تور فغا رخو وتسيني دغبو يعرف ما غيقصحافي رخو شاسيني على الشهر راح نعم سيدي صافي جلي زي ما نايدش اضحك على الجمهوريه يهوان نخرج خذ هذا الجمهوريه ونش الجمهوريه اصلا شنو الجمهوريه عم سومين غير الملكيه ورجولين عم سومين ونش الجمهوريه زين وهذا دقني جالس قان اشرو يظني غتباني بيوتي كذا واش كي خاص حملات 2011 هاي موقع قديني درابو دو ماروك كي خاص حملات 2011 نش توعي عباد الله باللي غني الرايه ني درابو ني اش ني غتباني ويجيبوا المغرب اكدواني ان اليوتي ديكين فرنسا وذيني حتى وذيني اقتراح الاعلامي المغربي باقا ندير امثله ما خصنا نسكن تو غنتفق بعض الاكزامبلات باش نعم سيدي اذن العالم المغربي قريب ذا 11 سنه وهنا كاين قد نعاد سنه 8 زي 2011 نشتوعي خمانيه فهمت والناشد الوطني خاص حمله انه الناشد كذا نقابايان عم سيدي من بين تسمى من دايس هو ديال البيان وقعوا شحال جمعيات سازي اوروبا كازي 45 جمعيه واستشحال اطر دكاتره يتسموا اساتذه كذا فنانين وزيد البيان دايس نعم سيدي الغاء كيس من المغرب بس نعرف من الناس الحقيقي امور راكوش انا حكم فيدرالي ما معنى الحكم فيدرالي عارف غاسر حق دي جهه الناس الاوتونوميه سوس كيف اطلس كيف جهه المغرب كيف انا دي الحكم مشاو دي اسبانيا مشناو دي المانيا يعني حكم فيدرالي مشاو بلجيكا نكذايس كيس النشيد الوطني قليني ايجن النشيد مشى بدون قصيده شعريه وهذا ليس مشاو اسبانيا الموسيقى وها اذا نكس اتيري اللغه الامازيغيه اللغه الرسميه انكس فرنسي ستنعرف غرينزش يعني كنوا الطفان اغلبيه وطفانشا دقن مراحل ورعلا من اليوتيوب تاع تعرف شان على من نغني وزيد ما يقدر بيان ما هذا خاص خو واستشحال يوقع كتازي 500 واحد وكتازي 45 جمعيه سازي اوروبا اكتازي 50 اطار يعني اطار اساتذه جامعيين كتاب شعراء فنانين وزيد وبالمناسبه تاغيس وقرفي ان شاء الله يحافظ تفريد جاس بوجمعة واتول الوالد ميمون خالد يزدري جميع الفنانين الودي داخشة الجميع اني هرشن كلشي مزينا مساكين ما راه وشين يعرف وشين ثقافه نعرف وشين عماسو السيورن عماسو خونا نحد عماسو هجي من حد رغم من ضاندتي الجروبا
السنسنه دور قنضات السنسنه دي قنزه ذي الصمد عماس واش نينا قنشين يجر ساعه خطور دي بارا ولا يسمح ضينا ولا يجر نصراز ولا يكارانغ واش نحشت عماس ونزري العيب نسن رغم نجيت دي بارا نوز الخاص نزيد هدري فهمت ينا الفنانين نغ الفنانين نغ كتاب نغ ولكن وشين شمعت ونهار من جا رخو نهني وشي ناس 30 40 سكوسه نهني خدم الناس سوق في عاود هما تنغ حاسي بوي بالمناسبه تغتوخ غزال باش تسمى المخزن اي ثم المخزن ماني يوض لان لو اسمه نورمالمون خاص يسوي غشا ميزي وصيه تبغات النص باش هذه المحاوله اغتيال ذي مريتش ذي سبيطال مريتش تو محاوله اغتيال لحد الان على حياه الناس وذا الناس مهدده ماسين حرتيت المناضله هو الجمهوريه عماس وهذيك كادي اللايف هذي شوش هذي شوحد ولا غادي يخون حد ولا غادي شيني كذا كذا يخدم دي سنوفرا شوي شوي وتكبو الصداع ويتعزي حد وتقولو اش تسكر هما تاع الواحد خاص دازو جوجل اش تسكر اذا نهار وليتاتي مسكين ينجم خوبوت عاد جوي نجم عاد كيسين تغار سبيطان سيبيا كيسين تغار سبيطان ديال الخطر ماسين حرتيت تغار محاوله اغتيال مهم قادين بحث الخو تحقيق اسبوريا باش الغزال ويدي نواني لان الشخصيه كيما راني السنت راه ما يعور غايش نجي هوز ما تدين الخو ماشي قاديني رخو قادين تحقيق دين بحث باش هاد السنن وغاكم بو كاميرا غاثومات اغيلاس عارف وش مثلا تعرفش والو كاميرا شو السير ما نشي غايجي المشكل يمكن نشي ميز ولا هذيش مع الكاميرا والو يعني المشكله خاينش اذا خاخو خصك كنو السريع والو قش بالله سيدي قش والو وهذا بو كاميرا تيشي ديال الله هذا قبلوك ايني تيشي ديال الله قبلوك واش جين تيمغار واش جين يماثن واش جين والدين واش جين تسمى من شغيني كسين تيتغانغ يتسمى يودانا اكرن فارنا زطا سمي قال فارنا زطا نغلا فارنا زطا يعني تقل المكائد باش امي جاران غير فيه وكوا ماشي هو تجيبو المخزن وتقدموا لي المخزن وني غيزان لايف النهار نحمد الزفزافي ديما تسمى الناس وشاور الناس هذا الشيء وشو وايرو جات شي تمغار داينتي تواثرو تسني لا غاسوري تسمى وين غاسور السير مثير القاع الناس هما تغييرات هو زعما والو واكو كاميرا يعني شغاي مشكل ولا تولي ناس كاميرا ماشي السريه والو قول الله العظيم وني غي زعمانيني وشو يتسمور الناس ويقيشه وينهز ني غوا ثم بغاه وثرو سني لا وني غاسور الله يستر الله يحفظ والسميثير القاع سمي لا غاسور محمد السادس غاسور الحسن الثانيه يوم تيديني غير خو الوصف والنوايرو راه جينا نيغور نسو هذا الشيء وسيقيس خميترو يما تغزوليخا حمد الزفزافي والله لا غاظم الا غامور الحسن الثانيه اور محمد السادس اور الياس عماري اور الفتيت اور الهمه يا هي الفتيت يا هي ابو عياش يا هي غير ريفيين يا ثيريفيين وتجي حشومه عيب وعار الفتيت او ندي جد عوت الوالدين او ندي جد عوت الوالدين تعثك يا ربي تعثك يديني ذمين يا ربي كنو ياخد السير ربي كذا كنو ياخد السير ربي تسمى الفتيته ذبو عياشه كلشي يساهم ديما التعذيب الوالدين يساهم ديما المعاناه كلشي وزما تسمى لا اله الا الله هو ذمم ورينو صافي وزما تسوى يعني الناس ونيتينا ثوضان غيرس عيب وعار تورا منايا اتشفم عاد تغزم دايسن هم يتقتور مهم اتقداوهم المعارضه ان شاء الله تقداوهم يوسف